انت تيتي، مثل ما رحتي مثل ما اجيتي. مرتعب؟ ليش وصلت له ليرتعب؟ مدقر بواب الفيلا كلياتها من جوا. وحضرتك نسيان انه بدقر بواب الفيلا من جوا. قليل انا قديش نمت عنده ولا مرة فكر يدقر البواب من جوا. معناته خايف. معناته خايف. يا شاكك فيك، يا اما شاكك فيي اني بدي اقتله. لهالدرجة ما بظن، يمكن التليفونات يلي عملنا له اياها خربت عليك. يمكن. والحل؟ انت قوم روح نام، انا بدي اكل لي لقمة. انه نوم بهالليل.